بحبه. اول يعني ذكرى له انه اول مرة اجينا على دبي قعدنا. هي اول فطور طلبناه دغري على مبين غير شكل والله سخني. سيلي اول محل لقيناه هو مينيسو. إيه دغري، لا انا هون ليك هي الباب دغري. محل صارت لي فيه. هيك الشارب سيليا. شو لاحقين السمكات؟ غريبا هو لازم يلحقون. انت حافظتيه من متحف المستقبل، شوف. خلص. المستقبل. بس متحف المستقبل بالليل احلى من الصبح. في انت عرفته لحاله. هو هون عاملينه حلقات للصغار ولا للكبار؟ هنيك قسم الكبار ولا الصغار؟ مرحبا. كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم اليوم. اول يوم قلنا وين؟ بدبي. والله حماس. نحن على طول نتحمس هون، ليش؟ لانه بننبسط، بلد متعودين عليها، نحن متعودين انه طلعاتها وفوتاتها الا وللاولاد. يعني كل المشاوير بنحبهم اللي هون، يعني بنقضي وقت كثير حلو فيها. تمام. امبارح اجينا كثير متاخرين، شاركناكم شوي بالسفره، بس يعني ما حسنا ننهي معكم الفيديو، كنا كثير تعبانين. معنا وقت طويل و تقريبا وصلنا 5 الصبح. اليوم قلنا رح نبلش معكم الفيديو، واول شيء رح نساوي شو؟ جولة بالغرفة أو جولة بالبيت. هالمرة بالبيت رح نقولها، لأنه نحن هالمرة أخذين مثل suite كبير، مثل بيت يعني. مشان نرتاح إنه مدة يعني طويلة شوي رح نقعد فيها هون، قلنا شوي هيك مشان إذا بدنا نطبخ شغلة يعني هيك. فيها كثير شغلات. حبينا هيك نشارككم بالهارة، بس أول شيء إذا أنتم جداد بالقناة لا تنسوا تشتركوا بالقناة، حطوا like، نحن بنحبك يعني. نحن بنحبك. خلوكم معنا. أول شيء رح نساوي جولة، وبعدين أكيد رح نطلع اليوم مشاوير صغيرة يعني. هي أول يوم بنبلش هيك تدريجيا، خليكم معنا. مرحبا، كيفك؟ أول شيء الرقم هذا رقم مميز بالنسبة لنا، هو 18. شو هو 18؟ عيد ميلاد سيليا وعيد ميلادي سوا. 09 عيد ميلاد نادين. أهلا وسهلا. مثل ما عودناكم أول شيء دائما بأي سفرة هي جولة بالبيت. تمام. هلا هون نحن عاملينه مثل بيت، يعني مو انه غرفة اوتيل. مدتنا يعني قعدتنا طويلة، اخذنا اول شيء في مطبخ وكل شيء هون كامل، اخذنا في غسالة ومطبخ وبراد وغاز. رح نطبخ بس مو كثير يعني. تمام. وهون احلى شيء هي القعدة هيك عاملينها، هون طاولة سفرة، واحلى شيء شو؟ الصالون. شو صالون كبير. ايه كثير حلو يعني، خرج الواحد يقعد وقت فترة فيه طويل. هون يعني شاشة عاملينها للاولاد وكذا، ولسه في يمكن هون الكنب. اي بس عالية ما هي. ايه هون يعني اطلالتها حلوة. ايه يعني منيحة. هي انت بتخافي من المرتفعات، بس لا كثير حلوة. انا بحب القعدة بشكل عام، وانه هون مجهز المطبخ كله كامل. لا حلو. غرفة النوم كمان، هي غرفة النوم جاي. تمام. كثير كثير حلوة جد. هذا الاوتيل كثير بحبه، اول يعني ذكرى له انه اول مرة اجينا على دبي قعدنا فيه. كمان هيك غرفة النوم. هو هي مو اول مرة نحن طبعا في لهذا الاوتيل. وهون بس هون الخزانة، هون مكان لل make up، للقعدة. هون كمان برندة نفس الشيء، لها مكانين الواحد برندة. بس على الاغلب ما نستخدمها يعني. هلا انت بتخافي انه الطابق عالي، بس حلو. وهون الحمام طبعا. هون الحمام. هون بانيو في. ايه تمام تمام. ايه بس كثير حلو، انا عن جد هذا الاوتيل بحبه يعني. شو كيان لقيته حلو؟ شلون لقيته الاوتيل؟ عجبك؟ كيان انبسط انه هنيك لهم شاشة هن لحالهم وخلص الفيديو خلص مشان ما نتخانق، وين كل واحد يحط اللي بده اياه. تمام. يقعدوا هن على كيفه. بس لا جد بحبوا هالاوتيل، لانه اصلا مكانه حلو يعني. تمام، كل شيء مأمن، هو بنص دبي يعني. وهي اول فطور طلبناه دغري على مبين غير شكل والله سخنين. نحن مو متعودين على فكرة الدليفري ببلجيكا. هون الحياة سهلة. هون عندهم دغري. تفضل بابا. هي محمرة وزعتر. سيليا. احلى شيء انه احنا مو متعودين انه الشمس هون بتغيب بسرعة. يعني مثل عنا يعني انه مثلا نحن ببلجيكا متعودين 10 وتقريبا ونص لتختفي الشمس يعني، اما هون لا يعني على بكير. اول مشوار قلنا رح نقضيه، اكيد اليوم في تسوق يعني اجباري. جينا على مول انه نتسوق شوي، نلحق له نهار، انه كمان المولات هالفترة عم بتسكر بكير، يعني بتذكر السنة الماضية ما كانت هالقد. هلا اليوم لا، هن بال weekend بيفتحوا ل 12، هلا يمكن 11، 10 ونص، 11 ولا ليش. هلا اكيد احسن من عنا، بس يعني هديك السنة كان انه لا بيسكروا وقت اكثر. ايه لا هلا انه قلنا رح نلحق نتسوق شوي، كمان بعدها لسه بدنا نتغدى وهيك، يعني رح نروح اكثر من مشوار، بس اول شيء رح نقضيه تسوق. شلون السيارة معك الصيني؟ MG اسمها. امبارح اخذنا هي السيارة 2025. بكفي الواحد كلمة 2025 سيارة جديدة. هلا هذيك السنة اخذنا لا متسوبيشي، هلا لا اخذنا، جربنا اول مرة بجرب السيارات الصينية. بس هلا ليك يعني كل شيء بتضل، كل شيء بقلبها تكنولوجيا جديدة، يعني شغلات جديدة. وهي وصلنا على المول. وصلنا، بس بدنا نشوف جنب الباب، ما دام في صفات معناتها هون في صفات كثير جنب الباب مشان ما نمشي كثير. دقيقة شوي. وصلنا شوب بس. أول مرة بحس إحساس الشوب. لا شوب والله. خلينا نطلع. ليه أنا قرب قرني على الباب إنه جد الحرارة، يعني ما متوقعين، يعني متوقعينها صراحة. هو ليك مو شوب، شوب رطوبة، رطوبة عالية. هلا نحن تركنا بلجيكا أصلا كانت حرارة 36، يعني مو كثير فرقت. موضوع حرارة، موضوع رطوبة عالية. انت عم تشوف السيارة؟ أنا متحمسة لسفرة دبي. شو لقيتي سيلي؟ أول محل لقيناه هو مينيسو. لا على حظنا بس ايه دغري، لا أنا هون ليك هاي الباب دغري. المحل صارت لي فيه كل يوم تسألني عنه، قام طلع لي عند أحلاها هاي. هي أحلى ليك البيانو كمان، البيانو بيعزف كثير حلوة. بتاعتنا. والله هدول الشخصيات هالسنة كثير كثير هدول، خاصة سيليا كثير هالكني فيهم. هاي كورومي وتبعت Hello Kitty وهدول. شخصيات كورومي و My Melody. هاي My Melody. ايه. هاي كورومي. هاي كورومي. ايه. في عندنا هون دفاتر وكثير شغلات حلوة. تعالي لنشوف شو في كمان. بدي اخذ لك من هون للمدرسة. هيك ال lunch box كثير كثير حلو هون. ايه مثلا مثل هي كمان. هي حلوة، شو هاي سيليا؟ شو هي هاي؟ ما بعرف. شو لقيت؟ أحلى شيء إنه كيان كمان بدور لها لسيليا. شو لقيت؟ هدول أغراض صبيان. أنت شو لقيت كيانو؟ أنا بدي واحدة من جيتوا دغري تسووا على الألعاب لسه أول يوم. please بدي واحدة منها. okay إذا بدي ما عندي هاي وهاي، أنا بحب هدول الاثنين لون. قلت لي وحدة بس. سيارات ال Hot Wheels بتحب؟ هدول نفسهم بابا عنا على طول. انت هذا روح عندهم السيارات ال Hot Wheels. صار عنا سيارات بنفتح معرض. والله يا ابي هاي ال Hot Wheels بقلبهم 500 نوع، اذا بتجيبهم كلهم بترتاح. تعال عندي. هلا ليك شو لقيت؟ ايه بس ما بدنا نضوع نهارنا كله كيانا وسيليا هون. كيان خاف، لك تعال هون، وين هربت؟ ليش خاف منه؟ تبع مارفل. مارفل حلو كتير و مثل سبايدر مان مثلا. ايه بلشنا تقريبا خلصنا تقريبا نص المول، عم نتفتل فيه، بس في محلات كتير هون. لك شيء هلا. نعم. كنا مارقين من عند محل وشفت Labubus، عن جد شفت Labubus. ايه. تبع Big Into Energy و Exciting Macaron و Have a Seat. ايه بس امي مو حلوة اللعبة هي، مش هيك ما عم برضى اجيبها. شو عم تدوروا؟ 158 على المحلات هلا هذا لسه من هون. كيان دور انت بالمكان الثاني، يلا دور هون. في محلات كثير. هلا هون الواحد مول كثير كبير. ايه دوروا اجباري. نعم. شو المكان الثاني؟ شو ملاقي؟ تعال ندور انا وياك هون. وين كنا نحن؟ في محلات كثير. شو مكتوب؟ كل هدول بدي ترجم لك ماما. oh my God. هاي خلصنا تقريبا قسم كثير يعني، وساعة هلا طلعنا على الطابق اللي فوق عم نشوفه. دبي مول على طول. ليش بقول لك اكبر parking؟ ما بتلاقي parking يعني ثمان طوابق، ودائما يعني اكثر الاحيان ما بنلاقي. انا على طول بطلع على الطوابق العلوية، بس هون نجرب او الرقم. هلا بالطابق السادس لنجرب شو سيليا طالعه على المول. يعني هو اكثر خيارات بقلبه دبي مول، كل شيء بقلبه. يعني فتنا على دبي outlet اللي كنا فيه، يعني ما كثير لقينا اغراض، قلنا رح هون نتغدى بدبي مول وبعدين انه نكمل تسوق، اكل شرب كل شيء فيه هون. بعدين تكمل لفوق عند هارديز. يلا نروح اول شيء على ساحة المطاعم. 4 دقائق لنوصل. شفتوا هيك عم يمشي الزلمة اللي هون. حفظتي الطريق سيدي؟ حفظوا الطريق. يلا هلا بنمشي هيك. شوف هيك عم يمشي هذا الزلمة. يلا هاي الاكواريوم. هلا تحت ليك احلى من هون. ايه كثير حلوة. وهي وصل غداء أخذنا من عند هارديز. هذا أكثر محل كل ما بيجي بس على الإمارات بناخذ منه. أحلى شيء هون حاطين شلون شكل الطيارة. شفت ال shark اليوم؟ هيك ال shark سيليا. شلون لاحقين السمكات؟ غريبة، هو لازم يلحقون. هذا داير خلقه والسمك لاحقته. هدول تحسيهم كلهم شلة واحدة هيك شلون ماشيين سوا نفس النهار. بلش المول يسكر كله تقريبا، سكروا المحلات. رجعنا لعند الاكواريوم. في المستقبل بالليل هذا احلى شارع. ضوي كثير بالليل. شارع الشيخ زايد. ايه. انت حافظتيه من متحف المستقبل، نشوف خلص مستقبل. بس متحف المستقبل بالليل احلى من الصبح. ايه كثير حلوة اضاءته. احلى شيء للساعة قديش؟ 12 الا ربع بالليل. هلا طالعين اول شيء اليوم على السباحة. على المسبح. بدي اسبح، بدي اسبح. رايحين اول شيء على المسبح. انا اني طابق؟ طابق 22 المسبح. لا نحن ب 18 هو 23. 22 اخر طابق هو فوق. يلا وصلنا. مي منيحة؟ يلا سيليا، واحد، اثنين. سخنة سيليا؟ سخنة المي؟ شوي. شكل المي انه منيحة، لا سخنة كثير ولا باردة على هالجو. بس اليوم الحرارة أحسن من غير يوم، كثير حلو الجو، في هوا يعني. كيف الأجواء عندكم؟ كيان تاركته لحاله. هو هون عاملينه حلاوته للصغار وللكبار، هنيك قسم الكبار هون للصغار. بس المي كتير حلوة. سيليا كيانو بتجنن هيك مسبح مع اطلالة دغري. شوف الاطلالة كيانو، تعال شوف شوف دبي من هون.